انت قاعد يا دونجول، عدت على البيت اللي كان فيه الحبايب، راجع في جيب فلوس. ايه الحلاوة دي؟ يا لهوي على الجمال. ايه الجمال ده؟ ده ايه البيت ده؟ ولا دونجول ولا أيوة. دونجول ايوه يا كالون، ايوه انا جاي اهو، بسرق بس وجاي، بسرق وجاي اهو يا عم. في ايه؟ ايه يا عم البيت ده؟ ايه ده يا عم؟ ده الناس بص بيشربوا في سيسه ذهب. ايه ده؟ انت بتشد من ايه ده السيفون؟ ايه ده بجد؟ يا ابني انت عبيط يا ابني.